تعرفوا هذاك السيد حامل ال sac هذاك، يعني الكيس هذاك تاع الرمل، هاك معمر تاع 50 كيلو غرام، يرفدو على ظهره هكا وعلى كتفه يمشي به، خرج به من الدار رايح به الخدمة تاعو ويخدم به، يدخل المكتب تاعو ولا يخدم ولا يدخل به للحرفه تاعو، ورافدو يركب في الطاكسي ورافدو، وينزل من الطاكسي وهو رافدو، ويمشي برا وهو رافدو، وهو يحس بالثقل الثقل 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 الثقل، حتى انهك او انهك هذاك الشخص عن اخره. الشخص هذا ميزك انت يعني حلل منطقيا، هل هذا الامر منطقي ام امر ربما يبدو غريب؟ اذا بان لك هذا الامر غريب، نفس الشيء رانا نعملو فيه في حياتنا. هذاك ال sac او هذاك الكيس اللي رانا متعبين نفوسنا به باش تريح، لكي ترتاح نفسيا، لكي ترتاح جسديا، عليك الا انك تقيس هذاك ال sac فقط. هذا مكان تحط هذاك ال sac ما عنده حتى فايده، وتروح وتعمل العمل تاعك. اذا هذاك ال sac هو ال sac او sac الهموم كما يقال، كيس هذا كيس تاع الهموم، تاع المخاوف، تاع الاكتئاب، تاع الاحزان، تاع التراكمات اللي رانا رافدينهم في حياتنا. قيس عليك هذا ال sac وخلاص، روح انتبه لواش راك حاب، انتبه للاهداف تاعك فقط، اخرج من هذا القوقعة او من هذا الهم اللي راك فيه الان. وهذا الامر نعم انا اكيد يعني حسن العون، ولكن عليك بالقرار.